اجتاح فيروس كورونا عالماً يعاني من لا مساواة شديدة أصلاً، فزادت الجائحة من حدة اللامساواة وفاقمتها. لكن ما هي مؤشرات اللامساواة في المنطقة قبل الجائحة؟ في المنطقة العربية هناك من 30 ل 40% فقط من السكان يتمتعون بالحماية الاجتماعية. على صعيد آخر أيضاً في المنطقة العربية 64% من قيمة الدخل القومي يحصدها فقط 10% من أصحاب المداخيل الأعلى. أيضاً تعاني المنطقة العربية من فجوة كبيرة جداً في منظومة الرعاية الصحية. أيضاً الدول العربية تعاني من هجرة الأدمغة، هجرة الأطباء. إذن الدول العربية تعاني أيضاً من خلل كبير ينتج عن أنها دول بالأساس دول ريعية. الإنتاج ما زال ضعيف جداً والصناعة ما زالت ضعيف جداً، وهي إحدى السبل لازدياد مساحات الفساد في الدول العربية. كيف عمق كوفيد-19 اللامساواة في المنطقة العربية؟ عمق كوفيد-19 من اللامساواة على عدة مستويات. على المستوى الاقتصادي على سبيل المثال، كوفيد-19 رفع معدلات البطالة خاصة بين الشباب بسبب شلل وتوقف كثير جدا من القطاعات الاقتصادية. أيضا تسببت كوفيد-19 في شرخ مستوى سلسلة القيمة العالمية خاصة في مجال الصحة. 115 مليون فقير سيزدادون في الدول العربية بسبب كوفيد-19. كوفيد-19 تسبب في مشكلات اجتماعية جمة وكبيرة. الأول هذه التداعيات الاجتماعية هو ضعف المساعدات الإنسانية وإضعاف أوضاع 24 مليون لاجئ ونازح في المنطقة العربية. ارتفاع معدلات العنف بشكل عالي جدا لدرجة أنه في دولة كلبنان تضاعفت عدد المكالمات لطلب الإغاثة بالنسبة للنساء ضحايا العنف 100%، وفي أسبوعين فقط قتل 5 سيدات في أسبوعين فقط خلال مدة الجائحة. أيضا من المشكلات الكبرى الاجتماعية التي نتجت عن الجائحة هي إشكالية التعليم عن بعد. اضطرت المنظومات التعليمية في أغلب الدول العربية كما هو دول العالم إلى العمل عن بعد. العمل عن بعد أفرز وأوضح أزمة ضخمة من اللامساواة في المنطقة العربية، حيث أن المنطقة العربية غير مغطاة بالإنترنت إلا بنسبة 51% من سكان المنطقة يملكون أكسس إلى الإنترنت. الإشكالية الأخرى التي أيضا تركتها كوفيد-19 اجتماعيا هي التسرب الدراسي وإدماج مزيد من إدماج الأطفال في عمالة الأطفال، وهي أيضا إشكالية بالفعل قائمة ولكنها ازدادت بسبب كوفيد-19. أثر كوفيد-19 أيضاً على أوضاع حقوق الإنسان. ذكرت منظمة أيديا أنه من كل 10 دول هناك 6 دول أصبح لديها ممارسات تضر بحقوق الإنسان. هذا انعكس ليس فقط في دول المنطقة العربية ولكن عالمياً. هناك مراقبة أمنية أدق، هناك متابعة للإنترنت، وهناك أيضاً تقييد في عديد من الدول على حرية التعبير وخاصة بين الأطباء. معاناة كثيرة عاناها فئات خاصة النشطاء السياسيين تحت طائلة قانون الطوارئ أيضا في ظل جائحة كوفيد-19. الجائحة أيضا أرخت وأوضحت نوع جديد من التمييز، وهو التمييز في تلقي اللقاحات. التمييز في تلقي اللقاحات هو تمييز عالمي ما بين دول الشمال ودول الجنوب، والدول العربية الأكثر ثراء تمتع أغلب سكانها بالحصول على اللقاح، ولكن الدول العربية المتوسطة والفقيرة ما زالت تعاني في الحصول على اللقاح. ما هي الفئات الضعيفة التي تفاقم ضعفها في الجائحة؟ الحقيقة هم فئات كثيرة جدا يصعب حصرها، ولكن الأغلب منهم بالطبع هم اللاجئين واللاجئات الذين كما ذكرنا تضرر خط الإمداد الاجتماعي والاقتصادي لديهم، توقفت قدرتهم على العمل، وخاصة أنهم في الأغلب يعملون في مهن في العمل غير الرسمي. أيضا من الفئات التي تضررت هم الأطفال، وخاصة الأطفال الذين تركوا الدراسة والأطفال المتضررين بالفعل من الحرب، وبالتالي انتقلوا من صفوف الدرس إلى العمل في مراحل مبكرة. أيضا من الفئات التي تضررت تضرر شديد هن النساء اللاتي كن على شفا العنف وصرنا ضحايا عنف بدرجة كبيرة. النساء ضحايا العنف تضررن بسبب غلق المحاكم، بسبب
غلق كل مؤسسات الدعم التي كانت تقف وتساند النساء ضحايا العنف، النساء والأطفال. كبار السن أيضا من الفئات التي تضررت تضررا شديدا، حيث أن كبار السن لديهم في الأغلب أمراض كثيرة وهم أيضا بحاجة إلى رعاية وبحاجة إلى أشخاص آخرين يدعموهم. هذا أيضا كان سببا من أسباب ضعف وهشاشة كبار السن. الفئة الأخيرة في هذه المجموعة التي يمكن أن نقول هي أعلى وأكبر المتضررين هي فئة السجناء والمعتقلين. السجناء والمعتقلين أيضا تضرروا بشدة، حيث أنهم في كل الأحوال ليسوا هم متخذ القرار في رعايتهم الصحية أو الاجتماعية. ما هي أبرز التوصيات للخروج من الأزمة؟ على رأس تلك التوصيات هو دعم وإعادة بناء منظومة صحية في كل الدول العربية، أيضا إعادة بناء وإعادة النظر في منظومة الحماية الاجتماعية خاصة للأشخاص الأضعف والفئات الأكثر هشاشا، أيضا مواجهة التفاوتات عبر إعادة النظر في منظومة الإصلاحات وتطبيق الإصلاحات الاقتصادية التي هي إحدى أسباب اللامساواة. أيضا ضرورة التوسع في تقديم الإعانات المالية للعمالة غير المنظمة، وأخيرا تبني إصلاحات هيكلية تستهدف خفض العجوزات في الموازنات العامة. تابعوا التقرير الخاص للباحثة جيهان أبو زيد بعنوان نظرة إقليمية على الجائحة العالمية على موقع الشبكة على ANND.org.